إذا بالنسبة لتلاميذ السنة الثالثة إعدادي مسار دولي، إذا بما أن قرب الامتحان المحلي غادي نحاولوا نخدموا دي موديل يعني نماذج ديال هاد الامتحانات. إذا قبل ما تبداو تخدموا هاد لي زيكزامان حاولوا ترجعوا لداك التلخيص اللي عطيتكم ديال كل درس. خدموا لي سيري ديكزارسيس لي دوفوار اللي عطيناكم، لان يعني الاسئله راها غير كتعاود، يعني ضبط الكور ديالك مع لي زيكزارسيس اللي كاينين في لي سيري وراه غادي يجيك ان شاء الله هذا الامتحان ساهل. هاد لو موديل ديال ليكزامان فيه 3 زيكزارسيس، تقدروا تلقاو لو لين ديالو في لا ديسكريبسيون. لو نبداو اكزارسيس 1 répondez par vrai ou faux. Les métaux sont des bons conducteurs de la chaleur. إذا فاش كنهضروا على الميتaux بحال لو فير، الالومنيوم، الزنك اكسترا، إذا هادو كاملين شفنا بانهم كيتميزوا بالتوصيل الحراري، يعني كيوصلوا الحراره بشكل جيد، وبالتالي سي فري. Lorsqu'on dilue les solutions basiques de pH, le pH augmente. إذا فاش كنهضروا على لا ديليوسيون هي فاش كنزيدوا الماء. إذا شفنا في الدرس بان الا زدنا الماء على لي سوليوشن اسيد le pH augmente لأن كيقرب من la valeur 7. ولا زدنا على les solutions basiques la valeur de pH ديالهم diminue، وبالتالي c'est faux. La rouille est une couche n'est pas poreuse. la rouille هو داك الطبقة ديال الصدأ، شفنا بأن كتميز أن فيها مسامات، فيها دي بور، وبالتالي c'est faux. HCl est une matière organique. إذا شفنا بأن لي ماتيير أورغانيك هما اللي كيتكونوا ضروري نلقاو في لا موليكول نلقاو لو كربون اي ليدروجين. إذا هنايا عندي الهيدروجين، ولكن هاد سي راه ماشي الكربون لأن سي ال سي الكلور، وبالتالي سي فو. إذا اش سي ال ماشي ماتيير أورغانيك حيت ما فيهاش لاتوم دو كربون. 2. Complétez le schéma ci-dessous avec les termes suivants. عندي plus basique, moins basique, plus acide ou moins acide. وعندي هنايا هاد لا فليش اللي فيها لي فالور دو بي اش. اذا عندي من 0 حتى ل 14. بطبيعه الحال الا شفت بي اش صغر من 7 راه هادو كاملين دي سوليوشن اسيد، وهنايا كبر من 7 دي سوليوشن بازيك. اذا بقى لنا نعرفوا شكون هو الموا اسيد وشكون هو البلو اسيد. اذا في لي سوليوشن اسيد كل ما كبرات بي اش كل ما كان هاد لا سوليوشن موا اسيد. اذا اللي كاين هنايا يعني اللي بي اش ديالو لا فالور ديالو صغيره راه بلو اسيد. اذا اللي كبر منه راه موا اسيد. كل ما كبرات القيمه ديال بي اش كل ما كان اقل حمضيه، العكس ديال لي باز يعني لي سوليوشن بازيك. كل ما كان لا سوليوشن عنده يعني لا سوليوشن بازيك عنده واحد بي اش اللي هي كبيره كل ما كان بلو بازيك. اذا هنايا بلو بازيك. وبطبيعه الحال كل ما كانت صغيره يعني قربت من 7 كل ما كان موان بازيك، يعني العكس ديال لي زاسيد. 3. relié par une flèche. إذا عندي هنايا لو فير PE كويفر و PS. إذا هاد PE و PS هما أنواع من البلاستيك. إذا هاد PE هو البولي إيثيلين و PS هو البوليستيرين. إذا باش كيتميزوا نبداو بلو فير. إذا لو فير اتيري باغ لي مون، شفنا بأن لو فير كي أي يعني لا بغيت نعرف لو فير غادي نجيب المغناطيس، إلا تجبد المغناطيس راه سي لو فير. إذا هذه مميزة ديال لو فير. بالنسبة لبي البولي إيثيلين est-ce qu'il flotte sur l'eau douce ou là sa couleur est rouge brique ou la flotte sur l'eau salée et se dissout dans l'acétone. إذا بالنسبة لهاد بي او و بي اس وشفنا النوع الثالث اللي هو بي في سي. إذا هادو خصكم تحفظوا واحد الجدول يعني تكونوا فاهمينه اللي غادي يعاونكم في هاد الأسئلة. بالنسبة لبي او غنشوف واش فلوت sur l'eau douce ou la flotte sur l'eau salée. إذا بالنسبة لبي او راه flotte sur l'eau douce، إذا هنايا نديرو وي، و flotte sur l'eau salée. وبالنسبة واش كيدوب في لاسيتون إذا نو. بالنسبة لبي اس إذا هو بالنسبة واش كيطفو فوق الماء العذب يعني flotte dans l'eau salée نو، l'eau douce نو.
flotte sur l'eau salée oui ou dissout dans l'acétone إذا هنايا oui. بالنسبة ل PVC إذا PVC ne flotte ni sur l'eau douce ni sur l'eau salée وما كيدوبش في هذا لاسيتون. اذا عقلوا على هذا الجدول غادي يعاونكم في هذا النوع ديال الاسئله. اذا بالنسبه للبي او قلنا فلوت سور لو دوس، اذا هنايا غنديروا الفلوت سور لو دوس. بالنسبه لو كويفر اذا لو كويفر سا كولور اي روج بريك، يعني هو كيتميز بهذاك اللون اللي بحال ديال الياجور. بريك هو الياجور يعني داك الاحمر اللي غادي الليموني. بالنسبه للبي اس flotte sur l'eau salée et se dissout dans l'acétone. تعقلوا على هذا الجدول. 4. Distinguer entre les corps, objets et les matériaux. إذا هنايا شفنا بأن les corps هما اللي كيتكونوا من دي ماتيريو، يعني الأجسام هي التي تتكون من مواد. إذا نبداو غاقل يعني مسطرة. كنعرفوا بان المسطرات قد كتكون من كامله من البلاستيك ولا من الالومنيوم ولا من الحديد. اذا هي اوبجي. روبيني نفس الشيء، حتى هو يمكن له انه يتكون من عده مواد، يعني بليزيور ماتيريو. روبيني. تروس حتى هي لا تروس يعني مقلمه ممكن انها تكون من عده مواد. بولي إيتيلين. إذا البولي إيتيلين هو نوع قلنا من أنواع البلاستيك، هو اللي كنرمزوا ليه ب بي او. إذا هو مادة. فواتور إذا كتكون من عدة مواد. أوبجي. فناتر حتى هو يعني نقدروا نلقاو فيه الزجاج، نقدروا نلقاو فيه لو بوا الخشب، يعني عدة مواد. إذا هنايا فناتر. PVC إذا PVC هو نوع من أنواع البلاستيك، إذا هو عبارة عن مادة. كويفر يعني النحاس هو عبارة عن مادة، يعني منه أن نقدروا نصنعوا عدة أشياء ولا عدة أجسام. طابلو إذا طابلو نقدر نلقاه فيه الألومنيوم، نقدر نلقاه فيه الخشب إلى غير ذلك. إذا أوبجي. فير إذا لو فير نقدر نصنع منه عدة أجسام، إذا ماتيريو. شيز إذا شيز نقدر نلقى فيه الحديد، الخشب إلى غير ذلك. إذا كيتكون من عدة مواد وبالتالي فهو كور ولا أوبجي. بي اس إذا بي اس هو نوع من أنواع البلاستيك، إذا فهو عبارة عن مادة. Exercice 2. L'aluminium est l'un des métaux les plus utilisés dans l'emballage et dans l'industrie. 1. Déterminer le numéro atomique Z d'aluminium, sachant que ce noyau porte une charge positive ou on donne يعني عطاونا la charge élémentaire. إذا في هذا الإكزرسيس غادي نهضروا على الألومنيوم. إذا بالنسبة la charge du noyau إذا عطاونا شحال هي la charge en fonction du colombe وبغاونا نحددوا Z. إذا إلا رجعتوا للكور ديالكم كنعرفوا حنا بأن لا شارج دو نوايو est égal Z fois E. إذا بغيت أنا هنايا Z est égal QN يعني la charge du noyau divisé par la charge élémentaire E. إذا هنايا QN راه عطاوها لينا، إذا نكتبوا مباشرة هنايا on sait que دائما خصكم تكتبوا هادشي on sait que QN est égal plus ZE. حنا شنو بغينا Z le numéro atomique est égal la charge divisé par la charge élémentaire E. إذا أنا عطيني la charge ديال du noyau c'est 20,8 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs يعني en fonction de coulomb divisé par إذا هاد E راه عطاوها لي هي 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. إذا Z est égal 13. Le numéro atomique de l'aluminium c'est 13. Déduisez la charge électrique des électrons d'atomes d'aluminium. إذا كنعرفوا حنا بأن في الاتوم راه هاد Z يعني le nombre ديال les charges positives
égal le nombre ديال les charges négatives يعني égal le nombre ديال les électrons وبالتالي شحال كاين من électron سي 13 وشحال غادي تكون لا شارج دي électrons يعني كل électron عنده une charge négative يعني غادي تكون سي moins 13 E هذه هي لا شارج ديال les électrons de l'atome وممكن نكتب ليها Q E يعني la charge d'électrons. Au contact avec l'air humide, l'aluminium s'oxyde et forme une couche fine appelée alumine. يعني فاش في التماس ديالو مع l'air humide شنو كيتكون على الالومنيوم واحد الطبقه اللي كنسميوها l'alumine. Donnez la formule chimique de l'alumine. إذا قلنا هاد l'alumine الاسم ديالو العلمي سي l'oxyde d'aluminium. إذا هاد l'oxyde d'aluminium شنو هي الصيغة ديالو CaL2O3. Écrivez l'équation chimique de la formation d'alumine. إذا غادي نكتبو داك المعادلة اللي شفنا في الكور ديالنا. إذا كيكون عندي في الأول الألومنيوم كيتفاعل مع لو ديوكسيجين وشنو كيعطيوني l'alumine. إذا هاد l'équation هادي خصني نوازنها. إذا هاد l'équation non équilibrée باش نوازنها إذا هنايا عندي 3 atomes d'oxygène وهنا عندي 2 إذا بالتالي هنا كنضرب في 3 وهنا 2 هنا كيولي لي 4 atomes d'aluminium إذا هنايا كندير 4 هذه سي ليكواسيون وضروري نوازنها باش كتكون واحد ليكواسيون اللي هي صحيحه. اذا هنا خصكم تكونوا عارفين هاد ليكواسيون ديال لوكسيداسيون d'aluminium اللي كتعطينا الالومين وخصكم في نفس الوقت تكونوا عارفين حتى ليكواسيون دوكسيداسيون ديال لو فير اللي كتعطيني لاغوي. يعني هنايا كنبدلوا لي الالومنيوم بلو فير عاوتاني هنايا غادي ندير لوكسيد دو فير وندير هنايا يعني l'équation de la formation de la rouille. On place un morceau d'aluminium dans un tube à essai contenant de l'acide chlorhydrique. Dans l'acide chlorhydrique, on a de la formule ionique. دائما la solution فيها des cations et des anions. Et on observe يعني شنو شدينا هنايا واحد المورسو d'aluminium شنو زدنا عليه l'acide chlorhydrique. شنو لاحظنا une petite étonation produite lorsqu'on approche une flamme de l'orifice du tube. يعني شفنا لاحظنا واحد الانفجار صغير يعني واحد الفرقعه كتوقع في داك يعني في الفوهه ديال لو تيوب فاش كنقربوا ليه واحد لا فلام. لو مورسو d'aluminium devient plus fin durant l'expérience. يعني كنشوفوا بان داك لو مورسو ما بقاش كبير يعني ولا كيولي صغير يعني راه كيتفاعل مع هاد l'acide chlorhydrique. Alors question 5, quel est le nom et la formule chimique du gaz produit lors de cette réaction chimique. إذا قلت لكم ديما بأن هاد لو غاز اللي كنحصلوا عليه راه هو الديهيدروجين. إذا لو نون ديالو هو ديهيدروجين. إذا هنا لأن طلبوا لي لو نو ولا فورمول. إذا لا فورمول سي H2. إذا هو هاد لو غاز كيتكون 2 atomes d'hydrogène. 6. Écrivez l'équation chimique bilan entre l'aluminium et l'acide chlorhydrique. إذا شنو هي هاد l'équation bilan كيكون عندي في الأول الألومنيوم شنو هي l'équation راه هي غير اللي كتعبر لي على شنو وقع في هاد لا رياكسيون. إذا شنو كان عندي في الأول كان عندي الألومنيوم شنو زدت عليه l'acide chlorhydrique. شنو عطاني واحد dégagement d'un gaz اللي هو ديهيدروجين وكيعطيني واحد لا سوليوشن اللي شفتو بالكور بانها كلورور d'aluminium. دابا بالنسبه لهاد لا سوليوشن هنايا خصها يكون نفس لي شارج بوزيتيف هما لي شارج نيجاتيف وبالتالي هنايا عندي 3 يعني 3 اتوم دو كلور وهنايا عندي وحده. اذا فاش غادي نضرب هنايا كنضرب في 3 يعني كنضرب خارج هاد القوس. عندي هنايا 2 اتوم ديدروجين هنايا عندي 3. اذا بالتالي شنو غادي ندير خصني يولي بحال يعني هادشي اللي هنا يولي كيساوي يعني هادشي اللي فهاد الجهه يكون كيساوي اللي فهاد الجهه وبالتالي هنا غادي نضرب
في جوج وهنا 3. اذا هنا غنضرب في 3 وهنا الا ضربت في جوج غادي تولي 6. اذا هنايا كنلاحظ بان عندي 6 اتوم دو كلور وهنايا 3. اذا غنضرب هنايا في 2 وهنايا 2 اتوم d'aluminium وهنايا وحده. اذا غنضرب في 2 وهكا كتعطيني واحد ليكواسيون اللي هي اكيليبري اللي شفتوها في الكور ديالكم واللي نقد انني نكتبها يعني مختصره، ولكن هنا ما طلبوش مني هاد ليكواسيون سامبليفي. اذا كنكتبها كامله، هي لا رياكسيون اونتر l'aluminium et l'acide chlorhydrique. في نفس الوقت خصكم تكونوا عارفين لي دو زيكواسيون الاخرين، يعني فاش كيتفاعل لاسيد كلوريدريك مع لو فير وفاش كيتفاعل مع لو زنك، يعني تكونوا عارفين تكتبوا هاد لي 3 زيكواسيون. Exercice 3, on met dans deux tubes deux échantillons d'une solution aqueuse X et on effectue les tests d'identification des ions suivants. يعني عندي واحد لا سوليسيون اكس اللي ما كنعرفش انا شنو هما لي زيون مناش كتكون، كنديروا عليها التجارب هادو. في التجربه الاولى شنو غادي نديروا؟ ناجوت دي غوت دو نيترات d'argent. شنو كيعطيني فورماسيون دان بريسيبيتي بلون كي نوارسي en présence de la lumière. في لا دوزيام تيوب شنو كنديروا؟ كنزيدوا دي غوت دو سوليسيون دي هيدروكسيد دو صوديوم ولا لا سود اللي كنسميوها لا سود. شنو كنشوفوا؟ يعني كنلاحظوا واحد لا فورماسيون دان بريسيبيتي فير. اذا هنايا في هاد ليكزارسيس، في هاد النوع ديال لي زيكزارسيس، باش تعرفوا تخرجوهم خصكم تكونوا ضابطين هاد الجدول، يعني فاهمينو مزيان اللي عطيتو لكم في لو كور. فاش كنزيدو نيترات دارجون كيتكون لي واحد البريسيبيتي بلون. شنو سميت هاد البريسيبيتي؟ شكون هو ليون ايدونتيفيي اكسيتيرا، يعني هاد الجدول غادي ينفعكم. اذا بالتالي دابا غادي نعمروا واحد الجدول. اذا راه فايت لي درتو لكم داكشي علاش كتبت شي حوايج باش ما نتعطلوش بزاف. اذا بالنسبه لو نون دو بريسيبيتي اوبتوني في التيست 1، اذا هنايا عندي بريسيبيتي بلون. شنو غادي يكون؟ غيكون كلورور دارجون. اذا ليكواسيون شكون اللي كيتفاعل؟ سي لارجون مع الكلور. اذا هادشي راه عندكم في لو كور كيعطيني هاد لو بريسيبيتي هذا. اذا بما ان عطاني هاد لو بريسيبيتي ديال لي كي نوارسي، يعني لي بلون كي نوارسي اون بريزونس دو لا لوميير، كنستنتج بان راه في الاول شنو كاين لي زيون في هاد لا سوليسيون، راه كاين لي زيون دو كلورور. وبالتالي لا فورمول اي لو نون دو ليون ديتيكتي سي لي زيون دو كلورور. اذا هنايا كلورور اللي هما سي ال موان. بالنسبه للتيست نيميرو 2، يعني فاش كنزيدو لا سوليسيون ديدروكسيد دو صوديوم كيعطينا الفورماسيون بريسيبيتي فير. اذا شكون هو هذا البريسيبيتي؟ سي ليدروكسيد دو فير. ها هي عندكم هنايا في هذا الجدول، يعني فاش كنضيفو وكيعطيني واحد البريسيبيتي فير راه ليدروكسيد دو فير 2. اذا اف او او اش 2. وبالنسبه ليكواسيون شكون اللي كيتفاعل؟ سي اف او 2 بلس مع او اش موان كيعطيني هاد البريسيبيتي فير. اذا شكون هما لي زيون ديتيكتي؟ سي لي زيون دو فير 2، لان راه كاينين فير 3. شنو كنرمزو لهم؟ سي اف او 2 بلس. اذا شفنا في هاد لا سوليسيون كاين لي زيون دو كلورور ولي زيون دو فير 2، يعني كاين اف او 2 بلس وكاين سي ال موان. وبالتالي شكون هو هاد لا سوليسيون اكس؟ سي لو كلورور دو فير 2. اذا هنا كنديرو 2 لان خص لا سوليسيون يكون لا شارج بوزيتيف نفس العدد ديال لا شارج نيجاتيف. اذا كنستنتجو شكون هو هاد لا سوليسيون. اذا شفنا بان فيه لي زيون دو كلورور لي زيون دو فير، اذا سي لو كلورور دو فير.